السلام عليكم. بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. ازاي نظبط الرعشة والريجة في تجهيز العربيات الاسطح؟ يعني بصوا يا رجالة، ظبط الرعشة او الريجة مش في المعجون بس، ظبط الرعشة او الريجة عليه عامل على الفيلر اللي انت هتبطنه او الايبوكسي اللي انت هتبطنه. ازاي؟ يعني عندنا ناخد بالنا هنا، بصوا يا رجالة، هنا كان في ريجة، المكان ده كان فيه ريجة كده. طب نعمل ايه؟ نمعجنها؟ مش محتاجة ريجة خفيفة اللي هي فردناها ونبطنها بالايبوكسي برايمر والصنفرة تتظبط معانا. ازاي؟ يعني مكان زي ده المعجون قاعد فيه، صنفرناها ازاي؟ بنمعجنها. تمعجنها بقى اي ما هتمعجنها، تمعجنها كده، تمعجنها كده. اهم حاجة حتة المعجون تقعد في الحتة اللي هي الواطية، اللي هي الغويطة، اللي هي العمق يعني. طيب بعد كده بقى بتجيب مكنة الصنفرة، بتصنفر كده يمين وشمال وفوق وتحت، وسمبوكسات، سمبوكسه كده وسمبوكسه كده، بالصنفره بقى ال 100 120 180 لغايه ما توصل لل 220 او ال 180. ما معكش مكنه صنفره، نفس الخطوات بالبلوك وفوق وتحت لغايه ما تظبطها وتلاقي حته المعجون نازله مظبوطه معاك. خلاص خلصنا تمام وصحانا، جاهزين بقى على البرايمر اللي هو هنبطنه. الفيلر لغايه دلوقتي الريجه لسه ما اتعالجتش. الفيلر اللي احنا هننزله هنغطي بيه مثلا مكان زي ده، السطح اللي احنا شايفينه ده انت ممكن تمشي ايدك هو مظبوط، لكن هو مش مظبوط، هو عامل لسه كده زي ده. السطح اللي انت ممكن تمشي ايدك مظبوط اهو، لكن هو مش مظبوط، هو ليه موجه. الفيلر اللي انت هتنزله البرايمر هينزل على الموجه دي، هتبطنه. يعني ادي الموجه اهي، الفيلر هينزل هيبقى موجه اعلى كده، هو هتنزل كده. طب لو السطح عدل الفيلر هينزل عدل، انما ده شكلها عامل كده، الفيلر هينزل عامل كده. لكن بعد الفيلر بتقعد تاكل انت في الفيلر بقى. يعني ادي السطح ده عامل كده هنا اهو، الفيلر بينزل كده بردك، بيقعد ينزل في العالي والواطي، بتلاقي شكل الفيلر نهائي مريج. لكن لما بتصنفره بتبدأ توصل لمستوى أملس وسطح عدل. بيتم صنفرة الفيلر ازاي؟ مش بالمكنة على طول، بردك بتصنفر فوق وتحت ويمين وشمال وسمبوكسات، ويفضل على الجاف كمان. بعد كده بمكنة الصنفرة والانترفيس اللي هو الوسيط، وتبدأ تسحق، تتظبط معاك بأمر الله. خلصت صنفرة فيلر، فوطة فيها مية أو فوطة فيها مطهر، تبدأ تطهر وتبص وتمرق يمين وشمال، تشوف الشغل تمام صح أمام، لا لسه فيها حتة ريجة، تظبطها بالكاوتشة. بعد كده بالمكنة تتظبط معاك. يعني نشوف معانا أول كده ما ننزل فيلر الأماكن دي. مكان زي ده هنا هنبطن فيلر، هنا هنبطن فيلر، هنا ما ناخدش كل حته على قدها، لا ننزل على الجزء كله. نفس الكلام هنا، يعني لو جينا خدنا بالنا ده عايزه تبطن فيلر او ايبوكسي برايمر وش واثنين وثلاثه، وتبدا بالكاوتشه اللي هي ايه؟ اللفه دي. بعد صنفر، بعد الفيلر ما ينشف طبعا، تصنفر كده كده، بعد كده كده، بعد كده كده وكده، وتبدا تريح. بعد كده تخش بالمكنه والصوت اي حته تظبط معاك باذن الله. ولكن زي ما بقول لك ما تدخلش على الحاجات اللي زي كده بالمكنه على طول. في الفيلر بالاخص ما تدخلش بالمكنه على طول، بالبلوك وايدك كده ان شاء الله تتظبط معاك. يعني تنزل وش وفيلر واثنين وثلاثه، الفيلر عليه عامل كبير في ضبط الريجه او الرعشه. يعني بسم الله. كله بقى وش فيلر مع بعضه. بوكس برايمر حلو جدا للاماكن المكشفه صاج رجاله، ويتصنفر، بيتصنفر. هو كنا عاملين فيديوهات قبل كده ازاي نصنفر الايبوكس برايمر. بص لو جينا خدنا بالنا هنا كده اهو، تلاقي ايه بقى الفيلر؟ بص بدا التحوير يبان ازاي، محور. هل ينفع بقى اجيب الفوطه واصنفر بالفوطه او بالمكنه وكده على طول؟ لا، هنا مهم جدا مكان زي ده اللي محور ده، تجيب الكاوتشه، الكاوتشه الاول وبايدك كده اللي هي الهاند بلوك دي، تصنفر تظبطها. بعد عملية الصنفرة المكان الموجة ده
مش هتلاقي كله واخد نفس الفيلم بتاع الفيلر. الحتت العميقه واخده اكتر، الحتت العاليه واخده كميه بسيطه، ولكن انت بتظبط المسطح على الاخر، بتخليه عدل. يعني لو ناخد بالنا هنا مكان زي ده رجاله نضيف مثلا معلوش حاجه، مكان زي اللي هو كان عليه معجون، مكان اللي هو النضيف اللي احنا شايفينه عامل كده ورنيش متصنفر. لو نزلنا بالبرايمر سواء فيلر او ايبوكسي، الفيلر هينزل عدل كده. هتصنفر بالوسيط على طول، مش محتاج بلوك. ليه؟ لان هو نازل عدل. طيب مكان زي اللي احنا شفناه كانت حته الصاج عامله كده اللي هي المريجه، والبويه عامله كده، والورنيش عامل كده، والبرايمر عامل كده، وده كده. دي عامله ازاي اصلا؟ شكلها عامل كده. ادي الدهانات عامله كده، والصاج عميق كده، والدهانات رافعه تاني كده اهو، وماشيه ايه عدله كده اهو. طيب الفيلر بينزل بقى بيغطي، بينزل عامل ازاي؟ بينزل عدل كده على الحته العدله دي كده اهو، بينزل عدل عدل عدل، يقوم جاي هنا اهو، يقوم نازل مع الواطي، وانت بترش بالمسدس يقوم جاي تاني عدل كده اهو اهو عدل، يقوم ماشي عدل تاني. طيب بعد عمليه الصنفره بقى عايزين بقى ناكل احنا كل ده. بصوا هنبدا ناكل، هنمشي بالوسيط. المكنه والانترفيس هياكل من العالي، زي ما الانترفيس هينزل هنا وهنا، هياكل من ده. بعد عمليه الصنفره هتلاقي الريجه موجوده. ليه؟ لان انت بتصنفر بحاجه طريه، بله او وسيط، بس محتاج بلوك. البلوك بقى بيعمل ايه لما بتصنفر كده ويمين وشمال وسمبوكسات؟ بيبدا ياكل لك الجزء ده. بص كلك من هنا، بص كل من هنا، بص بدا ايه بعد الصنفره بقى، بقت ايه عدله واحده ايه. نيجي نبص بقى بعد عمليه الصنفره ايه اللي حصل. التاكل هنا والصنفره ماشيه بقى، البلوك عمال يضرب هنا وهنا اكتر من هنا، فبقى يظبط. وبعد عمليه الصنفره بص دي خدت ايبوكسي اكتر من دي اللي هي عند الصاج اللي هي اعمق حاجه، دي خدت حاجه قليله نسبه بسيطه، ودي نفس الكلام. ليه؟ البلوك ده ما بينزلش في الواطي بس او العالي بس، لا ده هو كله عدل مع بعضه. بيبدا مكان زي اللي هو المعجون، ادي اللي هو ايه الصاج العادل، ادي الدهان، ادي الصاج، حته فيها معجون اهي، ده معجون الجزء ده كده من اول هنا كده، ده معجون، وبعد كده صاج، وبعد كده دهان ورافعه وماشيه. البرايمر لما بينزل هنا كده، المعجون بياخد نسبه اكتر من الصاج، لان في المعجون اسفنج شويه بيشرب، الدهان مش هياخد كتير، مش عارف ايه، وهكذا. هتلاقي الشكل النهائي مش مظبوط برضو. هل اصنفره يعني بالوسيط او البله؟ لا، محتاج البلوك بعد ما يجف طبعا جفاف كامل. مهم جدا مهم جدا البرايمر سواء ايبوكسي او فيلر ينشف، وبعد كده تصنفره بالبلوك، وبعد كده بالمكنه والوسيط. يعني هنا بعد الفلاش تايم مهم جدا زمن تطهير المذيبات. صنفره بالايد، ادي فيلر ان انت لسه هتصنفر. اي تحوير اي حاجه انت شايفه، انت لسه هتصنفر البرايمر ده بالكاوتشه، هتظبط معاك. اللي حابب بقى يشوف فيديوهات عمل العمليات الصنفره دي، هتلاقوا فيديوهات عندكم ان شاء الله. فكرونا انتباه لكم في التعليق المثبت، وهتلاقوها في الوصف. يعني طريقه بقى الصنفره ازاي نصنفر بالبلوك وبالمكنه وكده. يعني عشان لو حد حابب يشوف الفيديوهات عملي للصنفره، الفيديوهات عمل عمليه تنزيل المكسور، المعجون، الصنفره، الرش، كل ده ان شاء الله هتلاقوه ضمن قوائم التشغيل وفي الفيديوهات عندكم موحوش. ياخد فلاش تايم وننزل بوش تالت، وممكن ناخد الاماكن اللي كان عليها معجون على قدها. طب نعرفها ازاي؟ ممكن تاخد صوره بالموبايل قبل ما تشتغل وتحفظ الصوره دي معاك وانت بترش. بعد ما تخلص رش تطلع الصوره وتبدا تاخد الحاجات على قدها يعني، ولكن هي بتكون باينه في الغالب يعني، وانت ما بتكون شايفها برضو يعني، او مش هتنساها ان شاء الله يعني، ولكن ممكن تاخد صوره بالموبايل عادي. هنا بعد الفلاش تايم ننزل بوش تالت. عليها كلها بقى.
وممكن زي ما قلنا الاماكن اللي هي ايه اللي عليها معجون بس. عينك على الرايه، البرايمر بتاعك نازل بيلمع تمام، البرايمر نازل بيلمع والامور الحمد لله زي الفل. او على الفيلر او البرايمر بتاعك يكون نازل خشن. بص نازل بيلمع ازاي يا رجاله. وهو بيلمع كده ممكن ايه تنقي الاماكن، هيبان لك الاماكن اللي كان فيها معجون. ده وش زياده كده. بس كده. عايز تنزل وش كمان ما فيش مشاكل، ماشي ادام ما بتخالفش النشره الفنيه للمنتج. ممكن بقى عايز تاخد الحاجات دي على قدها وش كمان برضه ان شاء الله مفيش مشاكل. اللي عنده اي اضافه يسيبها في التعليقات، ما تنسوناش في الدعاء. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.